ب اسمع الدراري، وزير تاع التعليم، هذا وزير ديال التعليم اللي normalement السيد قاري، فهمتي، تبارك الله عنده دكتوراه، عنده هذا. اسمع كيفاش كيقرا. المتوجة المتزوجة هذه ماشي المتواتي. والمتوجين والمتوجين المتوجين الجدد وبعض قدماء المتوجين الذين. شوف بنادم نطي دواش، سمعتي بنادم اللي قاعد تما نطي تصح ليه. المتوجين الذين عرضوا تجربتهم. تصفقوا ليه. عندها الصح الغلط تاع تصفقوا ليه. دابا هذا وزير، هذا الدراري ديال التعليم، هذا اش كتسنى من دولة وزير ديال التعليم ديالها ديال الحراك؟ اش بغيتي يقري دوك الدراري الصغار؟ اشنو هي المنظومة التعليمية اللي بغيتي يحط لدوك الدراري الصغار اللي يلاه تيقراو، اللي هو الا كان هو داير بحال هكا؟ هادشي راه مشكلة والله حتى مشكل. شوف حنا الدولة الوحيدة اللي عندنا وزير التعليم ما قاريش، وزير الصحة حتى هو ما قاريش، تيدير الصفقات، هو ما عنده حتى شي علاقة مع الصحة، ما قرا حتى شي حاجة في الطب. وزير الرياضة ما عمرو ما قاس كورة. عرفتي عندنا حنايا وزراء الشكلي في العكلي، وحق ربي لا بزاف. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. تبارك عليه.